قد تكون الأحداث المتعلقة بهذه الملفات قد مضت منذ أكثر من نصف قرن، لكنك عندما تتعمق في هذه الورقات ستكتشف كيف كانت الأجهزة الاستخباراتية تفكر وتعمل، وستجد نفسك أمام عالم من التجسس والمراقبة والشك. 5 نظريات مؤامرة ولات حقيقة موثقة. تجربة سرية حولت حيوان الجهاز تنصت يمشي على 4. كذبة على الأكل تكلفت أقل من $7000. غيرت شنو ياكل العالم الكل 50 عام. وأرشيف دولة أوروبية كبيرة تفتح من 3 شهور برك، يعترف إنها كانت تصنع أخبار كاذبة وتزور وثائق علينا إحنا العرب. الحكايات هذه كي كان واحد يحكي عليها في وقتها يقولوا له مجنون ويقولوا له نظرية مؤامرة. اليوم الوثائق موجودة وتنجم تقراها بعينيك. وقبل ما نبداو خذ التاريخ هذا 12 جوان 2026، شهرين التالي مديرة الاستخبارات الوطنية الأمريكية سحبت رسميا تقييمين متاع أجهزتها، والسبب المكتوب في المذكرة إنه التقييم حدد جمع المعلومات الاستخباراتية باش يحافظ على خط تحليلي يعتمد على غياب الأدلة. معناها صنعوا غياب الدليل بيديهم ومن بعد استعملوا غياب الدليل كدليل. نعرف اللي هي صعيبة شوية، ما يحاول تفهمها. فالسؤال اللي باش نجاوب عليه اليوم مش شنو هي نظريات المؤامرة صحيحة ولا غلطة، السؤال هو شنو هو اللي يخلي سر يبقى مدفون 30 سنة ومن بعد يطلع في نهار واحد. السلام أصحابي، شنو أحوالكم وشنو الجو؟ اليوم عنا 5 ملفات كل واحد فيهم كان نظرية مؤامرة ولا وثيقة رسمية، وعنا قاعدة واحدة ما نخرجوش عليها، ما نحكيو كان على اللي عنده ورقة، بلا ورقة ما نحكيوش. باش نبداو بالأغرب ونوصل للأقرب لينا، يلا بينا. في الستينات الحرب الباردة في أوج عطائها، الجاسوس اللي يتشد في موسكو مصيره معروف، فوكالة الاستخبارات الأمريكية بدأت تلوج على حل كيفاش تسمع محادثة بلا ما تبعث بني آدم شخص. الجواب اللي وصلوله كان قطوسة. المشروع اسمه أكوستيك كيتي. الفكرة تاخو قطوسة عادية، تعمل لها عملية جراحية، تحط الميكرو في وضنها وجهاز إرسال تحت جلدها، القطوسة تمشي بحذا الهدف، شكون باش يشك في قطوسة، والصوت يوصل للوكالة. على الورقة فكرة عبقرية، في الواقع كارثة. العملية الجراحية وحدها أخذت شهور، وبعد ما كملوها طلعت المشكلة الحقيقية، القطوسة قطوسة. في التدريب تهرب وراء العصافر، توقف تلوج على ماكلة وما تسمعش الكلام. وكيفاش تشرح القطوسة إنها في مهمة سرية؟ وحتى هكا قرروا إنها جاهزة. في 1967 أطلقوها بحث السفارة السوفيتية في واشنطن. زوز رجال قاعدين على بنك في البارك، والمطلوب منها إنها باش تقرب لهم وباش تسجل. حسب ضابط سابق في الوكالة، القطوسة خرجت للشارع وتاكسي أضربها وماتت. المهمة وفات قبل ما تبدأ. تو تنجم تقول هذه حكاية يحكيوها الناس، لا، الوثيقة موجودة، رفعت عنها السرية، وعنوانها بالحرف آراء حول القطط المدربة. وكيف فشلت القطوسة؟ موقفوش، صنعوا درون على شكل يعسوب اسمه الحشرة الطائرة بميكرو مخبي في راسه. وهذا مش كلام، معروض اليوم في متحف الوكالة. والحكاية هذه تضحك صحيح، أما شد في الفكرة خاطر باش نستحقوها. الحاجة اللي تبان مستحيلة ساعات تكون برك مش ناجحة. والملف اللي جاي ما هوش على دولة، على شركة في جيبك توا. من سنين مستعملين الايفون لاحظوا حاجة غريبة، كل ما تخرج نسخة جديدة التليفون القديم يولي رزين. الناس تحكي على هذه في البلايص الكل، والجواب اللي ياخذوه ديما انتي موسوس، هذا كان في راسك، الشركة علاش تعمل حاجة كيما هذه. في 2017 واحد اسمه جون بول مطور برمجيات، مرته شكات له انه الايفون متاعها ولا رزين. عوض ما يهز الموضوع بخفة، الراجل عنده قاعدة بيانات كاملة متاع استخبارات الاداء، مش يشوف اللي لقاه ما نجمش يتجاهله. الايفونات القديمه اللي عندها بطاريه قديمه الاداء متاعها ينقص فعلا كي تحط التحديث الجديد، ونشر النتائج في المدونه متاعه في ديسمبر 2017. وبعد يومين برك ابل خرجت بيان رسمي، اي احنا نبطيو التليفونات القديمه، واعطت سبب، وهو سبب فيه منطق شويه بصراحه. البطاريه كي تكبر ما تنجمش تعطي الطاقه كيف ما قبل، والتليفون ينجم يطفى وحده، فحطينا برنامج ينقص من سرعه المعالج باش نتفاداو الشيء هذايا. باهي، اما المشكله ما كانتش في الرزونيه متاع التليفون، المشكله انهم عملوها بلا ما يقولوا لحتى واحد. القضايا جات من امريكا، كندا، اسرائيل واوروبا. وفي 2020 ابل قبل التسويه قرابه $500 مليار. كل مستعمل داخل في القضيه هذه خذا اقل من $100 ومن غير ما تعترف اي مخالفه.
اليوم في كل ايفون فما خانة اسمها صحة البطارية. هذه مش هدية، هذه نتيجة واحد قرر يقيس في عوض ما يصدق. تو باش تمشوا الملف الفلوس فيه أكبر والضحايا فيه أكثر بالمليارات. في الخمسينات الأمريكان بدأت تموت بنوبات قلبية بأعداد ما تسبقش، والأطباء يلوجوا على السبب. في 1965 باحث في التغذية طرح فرضية السكر. صناعة السكر سمعت بالفرضية هذه وخافت، خاطر السكر وقتها كان في كل حاجة، مشروبات، حلويات والجاتو، والناس كل تعرفه. لو كان الناس تربط بين السكر والقلب الصناعة تخسر المليارات. فشنو عملوا؟ ما جاوبوش على العلم بالعلم، شراو العلم. في جويلية 1965 مؤسسة بحوث السكر اتصلت بباحثين في جامعة هارفارد، طلبت منهم دراسة على أسباب أمراض القلب، أما بشرط الدراسة لازمها تقلل من خطورة السكر وتحول اللوم للدسم. وفي 1967 الدراسة نشرت في واحدة من أكبر المجلات الطبية في العالم. الخلاصة باش تحمي قلبك نقص الدسم، والناس صدقتها خاطرها جاية من هارفارد. وحتى حد ما عرف أنه صناعة السكر هي اللي خلصت، خاطر وقتها ما كانش إجباري على الباحث يعلن شكون مولو. والنتيجة الحكومة الأمريكية أصدرت إرشادات غذائية نقص الدسم، والصناعات الغذائية لبات النداء هذا. أما كي تنحي الدسم من الماكلة الطعم يموت. فشنو زادوا باش ترجع البنة؟ سكر، والناس ولات تاكل سكر أكثر من قبل، وهي تحسب روحها تعمل في ريجيم. وهوني نجيو لنا احنا المنطقة متاعنا من العالم العربي للخليج من أعلى المناطق في العالم في نسب السكري والسمنة. والأكل المصنع اللي غزاه حوانتنا في 40 عام اللي فاتوا مبني على نفس المعادلة، نقص الدسم وزيد في السكر. الكذبة عاشت 51 عام وما تكشفتش بجاسوس ولا بتسريب. اتكشفت في 2016 كي باحثة كانت تلوج في أرشيف قديم متاع الجامعة، وحلت ملف ولقات رسائل عليها ختم سري بين هارفارد ومؤسسة السكر. وشكون تحاسب؟ حتى حد. الباحثين الكل ديجا ماتوا. ما فماش قضية، ما فماش سحب للدراسة، وما فماش عقوبة. الكذبة أطول برشا من عمر الناس اللي كذبوها. فما جملة نسمعوها ديما احنا في الغرب: العرب مهووسين، يحسبوا أي حاجة مؤامرة، يحسبوا الإعلام الأجنبي يتلاعب بهم. في مايو 2026 من 3 شهور برك الأرشيف الوطني البريطاني حل ملفات جهاز اسمه قسم بحوث المعلومات، جهاز تخدم من 1948 ل 1977 تابع للخارجية البريطانية، وداخله كانت فما وحدة أصغر تخدم مع المخابرات الخارجية، والهدف المكتوب متاعها في الوثائق إثارة ردة فعل والتحريض على العنف وإشعال التوترات. شنو كانوا يعملوا بالضبط؟ كانوا يملكوا وكالات أنباء، مش يأثروا فيها، يملكوها. وكالات بان مستقلة، أسماء عادية، واحدة منهم برك كانت تدفع حوالي 10 مقالات في الجمعة عبر آسيا. كانوا يزوروا وثائق، ياخذوا وثيقة حقيقية، يزيدوها ورقة مزورة ويوزعوها. وكانوا يكتبوا بأسماء صحفيين حقيقيين. فما صحفي واحد كان مسجل في ملفاتهم كصحفي في فيينا، نشر 211 مقال مكتوبين من عندهم في عام واحد برك بالإمضاء متاعه هو. من بعد المقالات تتوزع في أوروبا الكل. حملات كاملة على جمال عبد الناصر، على أطماعه التوسعية في ليبيا واليمن وسوريا، وعلى زعماء أخرين في آسيا وفي إفريقيا. يعني الحكاية بالمختصر، الجملة اللي يقولوها علينا أنتم مهووسين بفكرة التلاعب الإعلامي ردها موجود في أرشيفهم هما، مفتوح للعموم من 3 شهور برك. وهذا كان بعيد شوية. توا خلينا نجيو للدار. يوم 5 ديسمبر 1952 فرحات حشاد مؤسس الاتحاد العام التونسي للشغل ماشي في الطريق بين تونس ورادس ويتقتل. الجهة اللي تبنت العملية اسمها اليد الحمراء، قدموها للعالم على أنها مجموعة بتاع مستوطنين فرنسيين غاضبين يخدموا وحدهم. التونسي من نهارها قال هذه الدولة الفرنسية، والرد كان ديما أثبت ذلك. التحقيق القضائي الفرنسي تحل وتسكر بلا نتيجة في 1955، وأرشيف المخابرات الفرنسية تحط سر الدفاع، يعني الباب مغلوق. وفي 2009 ظهر رجل فرنسي في وثائقي على قناة عربية من اليد الحمراء يحكي على العملية ويقول أراها مشروعة، ولو أعيد الأمر لفعلتها من جديد. اعتراف أما شهادة ما هيش وثيقة. الوثائق جاءت في 5 جويلية 2013. الرئيس الفرنسي وقتها جاء لتونس وسلم عائلة حشاد أرشيف الدولة الفرنسية على الاغتيال.
من أرشيف وزارة الدفاع ومن الخارجية ملفات مقفولة من 1952. وشنو فيهم؟ برقية من 16 ماي 1952 من المقيم العام الفرنسي في تونس لوزارة الخارجية يشدد فيها على الخطر اللي مثله حشاد على فرنسا. برقية أخرى من 13 جوان 1952 تحكي على مطالب بإجراءات إبعاد إدارية ضده هو، وتقارير المخابرات الفرنسية تبين أنه فريق استخباراتي تبعث من باريس باش يراقب حشاد قبل الاغتيال بأيام، والوثائق تنفي أي دور تونسي في العملية. توهوني لازمني نكون صادق معك، خاطر هذه القاعدة متاعنا. الأرشيف أثبت الدافع والمراقبة وحضور جهاز مخابرات، أما أمر التنفيذ بيدو ما لقاوهش. شكون اللي عطى الأمر بالضبط؟ مازال ما فماش ورقة تقوله. عائلة حشاد قالت من نهارتها أنه الملف اللي تسلم راهو ناقص، و74 عام من الاغتيال حتى واحد ما تحاكم، وفرنسا حتى مرة ما اعترفت بمسؤولية الدولة. ونفس النمط عند جيراننا في الجزائر. فرنسا فجرت 17 قنبلة نووية في الصحراء بين 1960 و 1966، والرواية الرسمية كانت الإشعاع بقى في الصحراء ما فماش خطر على السكان. في 2013 خريطة عسكرية فرنسية من 1960 كانت مصنفة سر دفاع، رفعت عنها السرية. الخريطة توري مسار السحابة المشعة على مدى 13 يوم، غطت غرب إفريقيا الكل ووصلت لجنوب أوروبا. وفما أخيب تقرير داخلي متاع الجيش الفرنسي التكشف في 2010 يبين أنه جنود تعرضوا للإشعاع بشكل متعمد، والهدف المكتوب دراسة الآثار الفسيولوجية والنفسية اللي يحدثها السلاح الذري على الإنسان. ولحد اليوم زوز جزائريين برك تحصلوا على تعويض من القانون الفرنسي المخصص لضحايا التجارب. وفرنسا ما زالت تخبي في الخرائط اللي توري وين دفنوا المعدات الملوثة. وفي المغرب 29 أكتوبر 1965 المهدي بن بركة زعيم المعارضة يتختف في وسط باريس قدام قهوة مشهورة على يد زوز أعوان شرطة فرنسيين في الخدمة. جثته ما لقاوهاش حتى لليوم. وفي 1967 محكمة فرنسية حكمت غيابيا على وزير الداخلية المغربي وقتها بالسجن المؤبد. والتحقيق القضائي مفتوح من 1975، أقدم تحقيق جنائي نشيط في فرنسا. وكالة الاستخبارات الأمريكية CIA أعلنت بالسبعينات أنه عندها 1846 وثيقة على بن بركة ورفضت ترفع عليهم السرية. تو نجمع الخيوط، شنو اللي نجم يخرج السر؟ شفنا 5 طرق: قانون حرية المعلومات، واحد من الداخل يرفض يسكت، صحفي يحفر، باحث يلوج في أرشيف قديم بلا ما يستنى إذن من عند حتى واحد، ومحكمة تجبر الشركة تسلم وثائقها. وفما نمط يتكرر في الملفات الكل، وهو أهم حاجة تخرج بها اليوم: يحرقوا ملفات العمليات، أما قسم المحاسبة يحتفظ بالوصولات. أكبر برنامج سري للمخابرات الأمريكية في القرن الماضي أمروا بحرق ملفاته، واللي نجا منه 20,000 ورقة كانوا سجلات مالية منسيين في مستودع غلط، والمعدل من أول اتهام لأول ورقة قرابة 30 عام. وهوني الجزء اللي ما يعجبش الجهتين، اللي باش يقول شفت إذن كل نظريات المؤامرة صحيحة. لا، غلط. ملفات هذه ولات حقائق نهار اللي طلعت الورقة، أما نفس القرن أنتج آلاف الروايات اللي طلعت فاضية بالكل. الوثيقة هي اللي تفرق مش الإحساس، واللي عنده ورقة يحكي واللي ما عندوش يستنى. وفما حاجة أخيرة ودراسة في 2026 أكدتها: رفع السرية ما يهديش الناس، كل ما تخرج وثائق النقاش يزيد يشتعل. علاش؟ خاطر كل ورقة تطلع تفكرك بالأوراق اللي ما زالت مقفولة. الثقة ما ترجعش بوثيقة واحدة بعد 30 عام، الثقة تتبنى بشفافية من الأول. وفي الآخر الحكومات والشركات والمؤسسات كلهم راهنوا على نفس الرهان، إنه الحكاية اللي توصلك تكون هي الحكاية اللي هم يحبوك تسمعها. وأخطر حاجة نجم تعملها أنت هي إنك تصدق بلا ما تسأل وين الورقة. قولي في الكومنتار أنه ملف من ال5 اللي صدمك أكثر، وإذا عندك ملف تحبني نحفر فيه في الفيديو الجاي اكتب لي اسمه. رد بالك على روحك، ونشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد بعد يومين. لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس. تصبحون على خير.